جوجل وهنكتب ويندوز 10 فري داونلود. هنختار اول اختيار. بعد كده هنضغط على داونلود تول ناو. بعد كده هيبدأ عندي الداونلود، هيبدأ عندي التحميل. بعد ما يخلص التحميل هنروح للمكان اللي نزل فيه، هنضغط ضغطتين على البرنامج، هيفتح معانا البرنامج. لحظات. بعد كده نيكست. هنختار الاختيار التاني Create Installation Media. البارتيشن دي ويندوز 10 هو اللي هيتم نزول النسخة فيه. هنضغط نيكست. هنا بيقولك انت عايز تختار النسخة ايه. هنا الريكومنديشن اللي هي التوصيات بيقولك ان النسخة هتنزل باللغة الانجليزية ويندوز 10 وهتنزل نسخة 64. هنضغط نيكست. هنا بيقول لي انت عايز النسخة على ايه، على اليو اس بي ولا هتحملها ايزو. هختار الاختيار الاولاني ايزو. هنضغط اكسبت، موافق على الشروط. هيبدأ التحميل بتاع الويندوز، هننتظر شوية. بعد ما خلص بيبدأ ان هو يبدأ في تفعيل ويندوز اللي حمله.
بيبدأ يعمل كريت للويندوز 10 اللي تم تحميله. دلوقتي الفلاشة بقت جاهزة لتنزيل الويندوز. ما تنساش تعمل سبسكرايب وتفعل زر الجرس وتشترك في القناة، وللقاء في فيديو جديد.